الخوت، السلام عليكم. قولوا لي، ما كنتش نقول لكم يا اللي كنتم متبعين جيراندو راكم غير تتخربقوا؟ سمعوا مزيان. شوف الاخوان، نختلفوا حتى نعياو، ولكن هذا السيد هذا الله يطول في عمره يبقى رمز الوحدة ديالنا ورمز حتى مغربي ما تيختلف على يعني الملك محمد السادس نصره الله او الاسرة العلوية منذ 1631. انت الوحيد اللي تختلف مع راسك ورجليك وكل دوك الاتباع ديالك. الوطنية ماشي هي واحد الطاقة تتزاد وتتنقص، الوطنية تتولد معنا في الدم ديالنا، في التراب، في الذات ديالنا، وهي واحد الروحانية عايشه فينا، وما ترضاوش يعني واحد يقول كلمة على بلادنا. الوطنية وهو داك الوجدان الداخلي ديالك اللي تتبغي لبلادك كي اللي تتبغي لنفسك. الوطنية وهو كل شيء تتشم فيه ريحه بلادك وانت خارج منها تيأثر فيك وتيحركك وتيزعزعك، ديال الوطنيه. ماشي الوطنية على واحد المساعدات ديال بلدان اخرى، عطاوك راك معاهم، ما عطاوكش ترجع. المغاربة ماشي اغبياء بحالك، المغاربة ماشي تيستغلوا يعني في الضمير ديالهم ويجيو يبداو يضحكوا على المغاربه. المغاربة عارفين المغربي الحر والمغربي الخائن اللي تيضرب في الملكية ويجي يبدا يضحك على المغاربه. انت عارف المغاربة يعني الحب ديالهم ولا يعني وباش يحسوا الشعور ديالهم اتجاه الملك ديالهم محمد السادس نصره الله. فما تجيش تلعب على هذا الحبل، لان حبلك انت يعني اهون من بيت العنكبوت، والمغاربة كلهم شافوه. با سواه الى كيزرع الرعب في قلوب المفسدين اللي عارفين شنو دايرين. واولهم انت اللي فيك الرعب وعارف اش داير. الشكايات اللي عليك في المغرب من الناس اللي نصبتي عليهم يعني في البيع والشراء وزهقتي، الارواح اللي كنتي سبب فيها في ليبيا من اللي كنتي حران يا مول البانطوفات. فدابا المغاربة خاصكم تفيقوا وتعيقوا وتعرفوا شكون اللي تيضحك عليكم وشكون اللي معاكم وشكون ضدكم. والى متى، الى متى تبقاو تضحكوا مع ناس تيضحكوا عليكم باسم الوطنية اللي تتزاد فيهم وتتنقص؟ الوطنية ما تتباع ما تتشرى يا حبيبي. كن مغربيا او لا تكون، وقالها الملك محمد السادس نصره الله في الخطاب ديال يعني الذكرى المسيرة الخضراء، وقال لك ان كن مغربيا او لا تكون، وان المغرب ما بقاش في المزايدات. المغرب يكون مغربي او لا تكون. انت ظهرتي انك سبيتي في الملك، وسبيتي في الحسن يعني الثاني، وسبيتي في الحسن الثالث، وسبيتي في الاسرة العلوية، وسبيتي في المغاربة، وبعد ما وقفوا عليك الدعم، وبعد ما شتي انها خربت عليك في كندا وفي جميع انحاء العالم، بديت تلعب على الحبل يعني ديال المغاربة اللي هو حبل يعني طويل وقوي، وهو عنده واحد الروابط بين الشعب والملك. فسير تلعب بعيد وخلص يعني داك الشيء اللي درتي. تحياتي، ما بقاش تقول المعتقلين السياسيين، تحياتي للخونه خارج المغرب اللي لا دخول لهم للمملكة المغربية الا للسجن لا غير. ايوا نشربوا شي دكه ديال اتاي على دوك اللي كانوا يسبونا في التعاليق وتيقول لك يحيى جيراندو. يلا سيروا عند الضفدعه ديالكم، الجرانه ديالكم جيران، بلاتي نطلعوا شي دكه ديال المغرب. ارى شي واحد اخر.